المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، فحياكم الله في هذه الليلة، وهي الليلة الأخيرة التي نتحدث فيها في علم المنطق حول متن إيساغوجي، وقد وصلنا إلى باب القياس. قلنا لكم في درس سابق، في أول درس، المنطق يمر بثلاث مراحل: تصور ثم تصديق ثم قياس. شغلنا الآن البارحة واليوم في القياس. فلا بد عندما نريد أن نتعرف على القياس أن يكون القياس منتج، يعني صحيح. لكن إذا كان القياس عقيما فمعنى القياس فيه مشكلة، فلا نعتبره ولا قيمة له. المعتبر هو القياس المنتج. فعندنا لفظتان جديدة، مصطلحان جديدان: مصطلح المنتج ومصطلح ليش؟ العقيم. المنتج مضطرد لازم في كل صوره، أما العقيم فقد يوافق في صورة ويخالف في صورة، فيكون فيه اضطراب. هذا الفرق بين المنتج والعقيم. طبعا عندي مقدمتان. اليوم سندرس الضروب المنتجة، ونبدأ بالشكل الأول. في الشكل الأول الضروب المنتجة عندي مقدمتان: مقدمة صغرى تقابلها مقدمة ايش؟ كبرى. طبعا شغلي كله في الحملي عشان يكون أسهل علينا، فسيكون العمل كله على الحملي. المقدمة الصغرى لها 4 حالات على الحالات اللي درسناها سابقا: موجبة، كلية، وموجبة جزئية، سالبة، كلية، سالبة، جزئية. هذه الحالات ال4 اللي في ايش؟ بتكون في المقدمة الصغرى. المقدمة الكبرى موجبة، نفسها بنقولها بثاني مرة هنا. خلاص انتهيتوا؟ طيب، ثم كل واحدة من هذه ال4، هذه مثلا ستكون في هذه ال4، وهذه في هذه ال4. المقدمة الصغرى موجبة كلية، تكون المقدمة الكبرى تقابلها موجبة كلية، موجبة جزئية، سالبة كلية، سالبة جزئية. فهمتوا الفكرة هذه؟ احسبوها كم تطلع؟ 16. الأولى الموجبة الكلية، موجبة كلية في الصغرى، تكون الكبرى يا موجبة كلية يا موجبة جزئية، سالبة كلية، سالبة جزئية. خذ في الموجبة الجزئية كذلك، وهكذا يصير 4 في 4 بكم؟ 16. خلاص وضحت؟ طيب ناخذ أول وحدة ونشوفها مع ال4، ثم الثانية ونشوفها مع ال4، ثم الثالثة، ثم الرابعة، وكذا يصير عندنا 16 صورة. ثم بعد ما نرسمها وننتهي ببدأ معكم في ايش؟ نشوف وش المنتج منها وش العقيم، ثم ناخذ المنتج ونترك العقيم. لما نترك العقيم نروح للمنتج وندرسه ونشوف وش الصفات والشروط الموجودة فيه، ونصوغ منها ضروب الإنتاج في الشكل الأول. خلاص انتهيتوا من هذه؟ هذه نمسح السبورة.
طبعا أنتم في أوراقكم تكتبون الضروب المنتجة في الشكل الأول، لكن أنا في السبورة خلاص هذا حدي، فبشتغل بطريقة ثانية. أنتم كملوا على الكلام هذا تحته. برسم على السبورة 16 جدول. خلاص برسم على السبورة، الله يعين سبورة صغيرة لكن ما عليه، تحملوا. أصغر الرسمة. أولا موجبة كلية، صح ولا لا؟ شفتوها؟ أولا موجبة كلية. لا أني ما عاد بكتبها اليوم، ما بكتب لا مقدمة صغرى ولا كبرى ولا موضوع ولا محمول. ليه؟ قلتكم عارفين خلاص، فما بسويها عشان أختصر عليكم. الموجبة الكلية لها 4 حالات مع موجبة كلية، موجبة بحط خط كذا، صح الخط؟ لا، واحد مع موجبة كلية. خلاص لا بس أوزنها وزن. خلاص موجبة كلية 2 مع موجبة جزئية. الثالثة مع سالبة، لازم معها مع سالبة كلية. أنتم في دفاتركم مرتاحين، أنا السبورة بتعب شوية لكن ما هي مشكلة. مع سالبة جزئية. خلاص طيب، مقدمة صورة مضبوط. خلاص انتهينا. إذا الموجبة الكلية ستكون هي المقدمة الصغرى، وهذه كلها مقدمات ايش؟ كبرى. خلاص تعطي النتيجة. خلاص ما نكمل، واحد يكفيني لأني بمد الخط الأسود، بس يكون خط صغير زي كذا. ايوه تكون خالد، خل خالد يكفيك. تفضل يا خالد. ثانيا تفضل، حاول برضه تضغط بحيث نحن نجي نصف الصفحة عشان نكمل 4 هنا. ايوه بس شلت المقدمة الصغرى والكبرى، قلت لكم عارفين الموضوع المحمول حذفتها. ليش؟ لأنها معروفة عندكم.
مشت معك؟ لا ارفعها قدمها، هاتي ما مشكلة، احنا سبورتنا نتحكم فيها. قصدي ارفع هنا يا شيخ، بتكفي؟ ها؟ اي بس انك صغرت الجدول، شوف جدولي بجدولك. اي ما يضر يا شيخ، ما يضر، شوف انا رفعتها فوق، خلها بساعدك فيها. يلا اكتبها ثاني مرة، اكتبها زي اللي فوق، اضغطها في اللي فوق يا شيخ، في الجدول اللي فوق. انتم تعرفوا نحن ضاغطين الجدول عشان السبورة فيها مشكلة. تفضل. ها؟ ارسموا معه بس باسلوبكم انتم. شلت الكلمة ذي خلاص، كذا كتبناها اول. حاولوا تجي كلها يا شيخ خالد. ها؟ تبتلع السبورة يا شباب.
الله خير. أنا اليوم رايق، يكتب وأنا رايق. أنت عندكم واحد مريض بالسكر؟ عندكم واحد مريض بالسكر؟ السكر شوي. يلا. لا خلاص يكفي. لا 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 خلاص. لا قصدي سكر، في سكر؟ جاب لي ملعقة بس. جزاك خير. كلفت عليك. مزاجي شاهي. خلاص يا شيخ. ايوه لا هي واحدة، ما هي واحدة المنطق واحد، بس كل واحد ياخذ اللي يناسب موضوعه بس، ولا المنطق واحد، المنطق الرياضي واحد، والمنطق اليوناني واحد هو. طيب نبدأ نطبق. موجبة كلية، الصغرى موجبة كلية والكبرى موجبة كلية. خليني أخذ المثال من عندي عشان أمشي على وتيرة واحدة. المثال اللي عندي: كل طالب مجتهد وكل مجتهد ناجح. النتيجة طبعا بيذهب الحد الأوسط هذا بيروحون مع بعض، صح ولا لا؟ ويبقى النتيجة كل طالب ايش؟ كل طالب ناجح. إذن ايش نقول؟ الموجبة الكلية، المقدمة الصغرى هذه هي، المقدمة الكبرى هذه هي. موجبة كلية: كل طالب مجتهد وكل مجتهد ناجح. خلاص؟ أنتوا قد رسمتوا الجدول ولا الباقي؟ خلاص رسمتوه؟ لأني الآن بقعد ألعب في الجدول شوية. طيب شلنا هذه مجتهد مع مجتهد، إذن النتيجة كل طالب ناجح. خلاص؟ طيب الآن أبغى أمشي فكرتي، الموجبة الكلية مع الأربعة هذه إيش أسوي؟ شوف إيش بسوي عشان تتضح لكم الصورة. كل طالب مجتهد، كل طالب مجتهد، كل طالب مجتهد. مضبوطة ما هي مضبوطة؟ لأن هذه كلها موجبات كلية. شفت كيف مشيت؟ خلاص؟ طيب هنا أولا موجبة كلية مع المقدمة الكبرى الشيء موجبة كلية، وهنا إذن أنا بشتغل على المقدمة الكبرى. إيش المقدمة الكبرى هنا؟ قولوا: كل مجتهد ناجح. المقدمة الكبرى هنا: كل مجتهد ناجح. المقدمة الكبرى هنا: كل مجتهد ناجح. يا سلام. ما هو الآن إيش قلت أنا؟ ركز معي، إيش مكتوب هنا؟ موجبة كلية. رحت أنا جبت هذه المقدمة الصغرى كلها موجبة كلية، صح؟ طيب المقدمة الكبرى الشيء مع موجبة كلية. طيب المقدمة الكبرى كل طالب ناجح، كل مجتهد ناجح، آسف. وهنا مع موجبة كلية، صح ولا لا؟ إذا الموجبة الكلية هنا كل مجتهد ناجح، كل مجتهد ناجح، كل مجتهد ناجح. بس انتهت. عرفتوا كيف صغتها؟ طيب نبغى السالبة مع السالبة الكلية. لا شيء من المجتهدين
براسب، كل مجتهد ناجح ولا شيء. آسف، هنا إذا اختلفت شغلنا مع بعض، لا بيصير شغلي مختلف مع الشغل اللي هنا، لكن ما هي مشكلة. لا شيء من المجتهدين براسب. ايش اكتب هنا؟ نفسها، خلاص. طيب خلاص انتهينا. طيب نبدأ. نعم، كيف؟ ما سالبة كلية يصير هذه المقدمة الكبرى، هذه رقم 2، والمقدمة الصغرى فوق والمقدمة الكبرى بعدها، هذه المقدمة الكبرى مع سالبة كلية. وضحت؟ طيب نبغى الآن موجب الجزئية. ناخذ الموجب الجزئية. بعض المجتهدين ناجح. قولوا بعض المجتهدين ناجح. بعض المجتهدين ناجح. بعض المجتهدين ناجح. طيب هنا بعض المجتهدين، قولوا. أحسنت، ليس براسب. بعض المجتهدين ليس براسب. هنا بعض المجتهدين ليس براسب، وهنا بعض المجتهدين ليس براسب، وكذلك هنا. خلاص. طيب أي واحدة هذه؟ المقدمة الصغرى ما كنت سويتها باقي. أبغى أقول لك إن هنا المقدمات الكبرى، وكذا المقدمات الصغرى، أفقي مقدمات صغرى، عمودي مقدمات كبرى. وضحت؟ ما فيها أي إشكال الآن. بعضكم ما قد فهم الفكرة اللي أنا اللي يحوم حولها، صح ولا لا؟ ولا كلكم؟ هي واضحة. المقدمة الكبرى جاية كذا، طالع فيها مع موجبة جزئية، موجبة جزئية، موجبة جزئية، سالبة كلية، سالبة كلية، سالبة كلية، سالبة جزئية، سالبة جزئية. فأنا رحت حطيت المقدمات الكبرى عمودي، وحطيت المقدمات الصغرى ايش؟ أفقي. طيب هنا كل طالب مجتهد اجعلوها موجبة جزئية. من يشتغل هذه؟ محمد تقدر تشتغل هذه؟ يبغى لها شوي سمكرة. هذه يشتغل هذه؟ سهلة. أنت تفضل اعمل لي إياها الآن. هذه موجبة كلية، اعملها أنت موجبة جزئية، المقدمة الصغرى. ممتاز، جزاك الله خير. بعض الطلاب مجتهد. كمل. امشي على الأفقي. فوق أيوة عندك، وبرضه في اللي حطيتها صح. لا ما هي صح. بعض الطلاب مجتهد. ايوه مضبوط. خلاص. ليش؟ ايوه هي مضبوط. شنو مضبوط؟
ترى أنا إذا أخطيت بقول أخطيت، قل لي إن كان في شيء. بعض الطلاب مجتهد، أشوف أنها صح. ليه؟ لأن إيش مكتوب هنا يا شيخ؟ الصغرى ايش هي؟ موجبة جزئية. طيب سالبة كلية من يسويها؟ سهلة. تفضل يا ناصر. لا شيء. أيوه. ولو حطينا مجتهد بالضر يا شيخ؟ لا شيء من الطلاب مجتهد، كل مجتهد ناجح. لا تنفع يا شيخ، تمشي كذا وكذا تمشي. طيب سالبة الجزئية؟ سالبة جزئية سهلة. بعض الطلاب ايش؟ لا ليس بمجتهد. لا احنا لازلنا، انت رسبتها في الاخير النتيجة يا شيخ. احنا نبغى في البداية. بعض الطلاب ليس بمجتهد، ما اللي بيقوم يكتبها؟ بالانجليزي انت. المفروض نحن نسوي دورات خط واملاء. اكتب بعض الطلاب ليس بمجتهد. الله يعينكم على الخط، خطوطنا كلنا. ايه تصير مرة مزعجة، وخاصة لقد الخطاط منصور. ممتاز. خلاص انتهيتوا؟ طيب كل طالب مجتهد وكل مجتهد ناجح. النتيجة كل طالب ناجح. ليه؟ حذفنا الحد ليش؟ الأوسط، وهنا أحذف الحد الأوسط، هنا أحذف الحد الأوسط، هنا أحذف الحد الأوسط. خلاص؟ طيب كل طالب مجتهد وكل مجتهد ناجح. النتيجة كل طالب ناجح. هنا كل طالب مجتهد وبعض المجتهدين ناجح. ها؟ بعض الطلاب ناجح. طيب نغير القلم أحسن. كل طالب مجتهد وكل مجتهد ناجح. ايش في لون ما قد شارك؟ الأخضر. كل طالب ناجح. هنا بعض الطلاب ناجح. صح كذا؟ صح؟ كل طالب ناجح مجتهد، بعض المجتهدين ناجح. كيف؟ الأخص. إذن بعض الطلاب ناجح. كل طالب. خلاص الآن إيش بسوي؟ بشيل دي. لا. ها؟
طيب خلونا ننتهي. كل طالب مجتهد، لا شيء من المجتهدين براسب. إذن كل طالب ليس براسب، صح كذا؟ لا شيء من الطلاب براسب، صح. لا شيء من الطلاب براسب بالراحة. لا شيء من الطلاب براسب. طيب كل طالب مجتهد، بعض المجتهدين ليس براسب، إذن بعض الطلاب ليس براسب. خلاص؟ نبغى واحد يسوي الثاني الحين نوضحها إن شاء الله. واحد يسوي الثاني، قوم يا خالد سوي الثاني. نعم. التسوير لا الأخس عندك أخسين، يا جزئية يا سالبة. الجزئية الأعظم الكلية، والأخس الجزئية. الأعظم الموجبة، والأخس السالبة. إيش؟ الأولى غلط. أي واحدة؟ إيش فيها؟ كل طالب ناجح؟ بعض الطلاب ناجح، لا، لأن القضية الكبرى في كل، مش في الآن. يعني القضية الكبرى في الموجب في الكل. قم أشر بيدك والله ما أدري شو تقول. إيش فيها؟ أنا الحين هذه القضية الكبرى صح؟ إيه. مش الموجب الكلية بتيجي كل، المفروض ما تيجي بعد. الكبرى هذه الصغرى اللي هي هذه كل طالب مجتهد. الكبرى موجبة جزئية. لا، الكبرى هي الموجب الكلية. هذه الكبرى يا شيخ، هذه الصغرى. أنت عكست. نحذف الحد الأوسط. اي صح. أنت قصدك تحذف الحد الأوسط كله، صح ولا لا؟ لا، يبقى التسوير حقه نستفيد منه. وضحت؟ القضية الصغرى يجي معها 4 قضايا كبرى. أيوه. طيب نشوف الآن. بعض الطلاب مجتهد، وكل مجتهد ناجح. نحذف هذه، صح ولا لا؟ إذن بعض الطلاب إيش؟ ناجح. بعض الطلاب مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، إذن بعض الطلاب ناجح، صح ولا لا؟ بعض الطلاب مجتهد، لا شيء من المجتهدين براسب، هذه تروح مع هذه. بعض الطلاب ليس براسب. بعض الطلاب مجتهد، بعض المجتهدين ليس براسب. بعض الطلاب ليس براسب. خلاص انتهينا. خلاص. طيب ما يسوي لنا السالبة الكلية؟ في حد تقدر جرب، فكر فيها واستنبط. لا خلاص الله يجزاك. لا شيء من الطلاب مجتهد، كل مجتهد ناجح. لا شيء من الطلاب ناجح، كويس. لحظة يا شيخ، لا شيء من الطلاب ايش؟
ناجح نفسها، لا نفسها يا شيخ. بعض الطلاب إيه لا شيء من الطلاب بمجتهد، بعض المجتهدين ناجح، بعض الطلاب لا شيء من الطلاب ناجح. ليش؟ إيه الكلية كمل يا شيخ. لا شيء من الطلاب براسب، بعض الطلاب اي نعم كمل. بعض الطلاب ليس كيف تجي؟ لا شيء من الطلاب مجتهد، بعض المجتهدين ليس براسب. فين؟ الجزء والسلب، حط هذه ليس بناجح. بعض الطلاب ليس براسب، بعض الطلاب ليس براسب. من يسوي الأخيرة؟ براسب ما يضر. نعم يقدم لا السالبة الكلية، يقدم الأقل الأضعف احتياطا. طيب باقي معنا السالبة ليش؟ هذه الشيء السالبة الكلية ولا الجزئية؟ لا السالبة الكلية، إذن باقي السالبة ليش؟ الجزئية. طيب بعض الطلاب ليس بمجتهد، كل مجتهد ناجح، ايش النتيجة؟ بعض الطلاب ليس بناجح. أعطونا الثانية. بعض الطلاب ليس مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، نفس النتيجة نفسها. بعض الطلاب ليس بناجح. بعض الطلاب ليس مجتهد، لا شيء من المجتهدين براسب، بعض الطلاب ليس براسب. بعض الطلاب ليس بمجتهد، بعض المجتهدين ليس براسب. إذن بعض الطلاب ليس بإيش؟ براسب. إذن الأولى والثانية ليس بناجح، والثالثة والرابعة ليس بإيش؟ براسب. طيب خلاص انتهينا. الآن نبغى نحدد العقيم والمنتج فيها. نستخدم أي قلم؟ الأزرق. كل طالب مجتهد وكل مجتهد ناجح، النتيجة كل طالب ناجح. ايش رايكم فيها؟ سليمة؟ فيها إشكال؟ لا ما في إشكال. نسجل عندها داخل مربع منتج. طيب كل طالب مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، بعض الطلاب ناجح. منتج؟ ليش؟ ما هي منتج هذه؟ منتج. ليش ما هي منتج؟ اللي يقول لا ما هي منتج يعطيني ايش الفرق؟ كل طالب مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، إذن بعض الطلاب ناجح. منتج. ها؟ متحقق. نعم. لا ما ابغى الشروط، لا الشروط تجيني بعدين انا استنبطها. اي نعم منتج. طيب كل طالب مجتهد لا شيء من المجتهدين براسب.
لا يا شيخ ما هو منتج، عقيم. بعض الطلاب ناجح عقيم. ليش قلنا منتج احنا؟ ها ليش عقيم؟ خلونا نفكر. ها ناصر، بعض المجتهدين ناجح، ما يمكن يكون فيها أحد الطلاب ايش؟ ما حكمنا على الطلاب كلهم. أنت تتكلم عن الشرط الموجود عندك، أنا أبغى استنبطه. أيوه كل طالب مجتهد، فيها مشكلة؟ بعض المجتهدين ناجح وبعض المجتهدين بعضهم غير ناجح. لا ما عليك أنت، لا خلنا على القاعدة، خلنا على المقدمتين هذه ما تناقش فيها، بس أنت تدرسها. نعم ما في مشكلة. بعض المجتهدين ناجح. طيب هذول البعض ما ندري هم طلاب ولا غير؟ الأولى ما هي من درجة الكبرى. لحظة شوف. كيف؟ المقدمة الأولى لابد تكون مقدمة الكبرى، الصغرى مندرجة بالكبرى. مندرجة كيف؟ هل كل طالب مندرجة في بعض المجتهدين؟ كل طالب مجتهد خلاص. بعض المجتهدين ناجح. صح. بعض الطلاب كل طالب مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، صح ولا لا؟ ما يمكن يكونوا كل الطلاب ليسوا من أولئك البعض. فهمتوني؟ ما فهمت؟ طيب الآن كل طالب مجتهد، واضحة؟ كل الطلاب مجتهدين، بعض المجتهدين ناجح. طيب والبعض الثاني ما ينجح، صح ولا لا؟ طيب يمكن أن كل الطلاب يدخلون في البعض اللي ما ينجح، صح ولا لا؟ يكون بعض الطلاب ناجح، ما هي صحيحة، فيها إشكال. هنا شوف، كل طالب مجتهد، كل مجتهد ناجح، إذن كل مجتهد ناجح، إذن أكيد إن كل طالب ناجح، هذه ما فيها إشكال، واضحة. لكن هنا كل طالب مجتهد، هذه ما عندنا مشكلة. بعض المجتهدين ناجح، ما يمكن كل الطلاب في البعض الثاني، إذن عقيم. إيش كتبنا عليه؟ عقيم، مضبوط. طيب أعطونا الثالثة. كل طالب مجتهد، لا شيء من المجتهدين براسب. لا من المجتهدين. ما أنت الآن الحد الأوسط يا شو اسمك أسعد، هذا هو الحد الأوسط. مجتهد هذه النتيجة. نحذف المجتهدين يبقى لا شيء من الطلاب براسب. صحيح هذه منتج، صح ولا لا؟ منتج ولا ما هي منتج؟ منتج. قل واحد تكلم وقال يمكن انها ما هي بصح، ايش قلت؟ يقول لا شيء من المجتهدين براسب. كل طالب مجتهد، لا شيء من المجتهدين براسب. اكيد لا شيء من الطلاب براسب، اكيد ما تقدر تخرج ولا واحد. لكن هنا لا، يمكن الطلاب مع المجموعه ذي اللي ما هي مجتهده مع المجموعه المجتهده اللي ما هي ناجحه، فلذلك هذا عقيم، هذا منتج، عقيم منتج. طيب كل طالب مجتهد، بعض المجتهدين ليس براسب، إذن بعض الطلاب ليس براسب. عقيمة ولا ما عقيمة؟ واضحة لكم؟ ها عرفتوا ليش عقيمة؟ هنا كل طالب مجتهد، بعض المجتهدين ليس براسب، ما يمكن كل طالب في المجموعة الراسبة، صح ولا لا؟ إذن عقيم. أيوة ناصر ايش عندك؟ النتيجة يا شيخ قبل النتيجة العقيمة، ليش نختار لا شيء في مثلا الثالثة ما قلنا؟ ليش اخترنا لا؟ أي واحدة؟ هذه يا شيخ؟ وعندنا حاجة يسمونها الأجود والأخص. السالب أخص من الموجب، فتختار أنت الأخص، والجزئي والكلي فتختار الجزئي. ليش؟ لأنك تحتاط فتأخذ بالأحوط. خلاص انتهينا من هذه. طيب ننتقل إلى اللي بعدها. بعض الطلاب مجتهد، كل مجتهد ناجح. بعض الطلاب ناجح، فيها مشكلة هذه؟ كلهم ناجحين؟ بعض الطلاب مجتهد، كل مجتهد ناجح، إذن بعض الطلاب إيش؟ عقيم؟ منتج؟
عقيم يعني من ذاك، خل ذاك يقعد، احنا هني خلك عيش معي هنا بس. بعض الطلاب مجتهد والبعض الثاني ما هو مجتهد. طيب كل مجتهد ناجح؟ منتجة؟ حد يخالف؟ واضحة ولا ما هي واضحة؟ إذن ايش نقول؟ بعض الطلاب مجتهد، كل مجتهد ناجح، إذن بعض الطلاب ناجح، لأن كل مجتهد ناجح، والبعض هؤلاء هم المجتهدون. منتج. أين هذه؟ بعض الطلاب مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، إذن بعض الطلاب ناجح. ويمكن كل الطلاب يصيرون راسبين، في مشكلة؟ ها؟ يمكن ولا ما يمكن محمد؟ ولا فيها إشكال؟ الآن بعض الطلاب مجتهد، مثلا عندي 10 طلاب، 5 مجتهدين و5 لا، خلاص؟ بعض المجتهدين ناجح، يعني عندي مثلا 100، 50 ناجحين و50 لا، ما يمكن ال10 كلهم يدخلون في الراسبين، يمكن يدخلون في الناجحين، صح ولا لا؟ إذن عقيم. طيب بعض الطلاب مجتهد، لا شيء من المجتهدين بناجح، هذه تروح. بعض الطلاب ليس براسب، ها؟ منتج؟ اي نعم منتج. وضحت؟ طيب بعض الطلاب مجتهد، بعض المجتهدين ليس براسب، عقيم. متأكدين؟ كيف عقيم؟ خلوا عشان نفهم كلنا. ها؟ ليش عقيم؟ ها؟ بعض الطلاب مجتهد، صح ولا لا؟ طيب بعض المجتهدين ليس براسب، ما يمكن كل الطلاب ليس براسب، صح ولا لا؟ أو كل الطلاب راسب، إذن عقيم. وبعدين هذا ترى كل درس بمخشه وعليك الحساب، يسمونها الحارسة والبازلة والباضعة والمتلاحمة، كلها أخذتها هني. طيب لا شيء من الطلاب بمجتهد، كل مجتهد ناجح. لا شيء من الطلاب مجتهد، كل مجتهد ناجح، إذن لا شيء من الطلاب ناجح. عقيم. ليش؟ لا شيء من الطلاب مجتهد، كل مجتهد ناجح، لا شيء من الطلاب ناجح. ليش عقيم؟ فكر الآن، ولا طالب مجتهد، كلهم بلداء، خلاص، وكل مجتهد ناجح، ما عاد في مجتهدين، كيف نجح؟ إذن لا شيء من الطلاب ناجح. ايش رايك؟ ها؟ عقيم. عقيم ليش؟ أكيد فيه صور تخرج. الحين المجتهدين مش موجودين بالمرة. أيوة، لا شيء من الطلاب مجتهد وكل مجتهد ناجح، ذي تروح مع ذي، إذا لا شيء من الطلاب ناجح. ليش عقيم؟ الحين المجتهدين احنا متفقين انه كل مجتهد ناجح، صح؟ إيه؟ لو نتكلم عن 10 طلاب، صح؟ الحين ال10 طلاب ما فيهم مجتهد اساسا، كلهم لا، يمكن ينجح وما هو مجتهد، صح؟ فهمتوا الآن؟ يمكن واحد نجح بالصدفة، غش من زملائه ونجح، ما في اجتهاد ولا شيء. واضحة؟ لم نقل، لو قلنا انتبهوا معي كل ناجح مجتهد تجي مضبوطة، لكن احنا قلنا كل مجتهد ناجح، لكن إذا كان كل مجتهد ناجح فهل كل ناجح مجتهد؟ لا، يمكن يوجد بعض الناجحين وليس مجتهد، ينجح على الحفة. إذن عقيم. أحسنت. لا شيء من الطلاب مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، بعض الطلاب ليس بناجح. هل هذا عقيم ولا منتج؟ عقيم. لا شيء من الطلاب مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، إذن بعض الطلاب ليس بناجح، ويمكن كل الطلاب ليس بناجح، صح ولا لا؟ فيدخلون فيها. ها؟ من هنا من لا شيء، بدل لا شيء ليس. طيب لا شيء من الطلاب مجتهد، لا شيء من المجتهدين براسب، لا شيء من الطلاب مجتهد، لا شيء من المجتهدين، لا شيء من الطلاب براسب. عقيم.
قد يوجد طالب راسب، صح ولا لا؟ طيب، لا شيء من الطلاب مجتهد، بعض المجتهدين ليس براسب، أيضا عقيم زي خويتها. طيب، بعض الطلاب ليس بمجتهد، كل مجتهد ناجح، إذن بعض الطلاب ليس بناجح. ايش رايكم؟ ها؟ لا، ما هي منتج، فكر فيها. ها؟ صح ولا لا؟ ما يمكن كل الطلاب ليس بناجح. ها؟ نفس اللي فوق، عقيم. بعض الطلاب ليس بمجتهد، بعض المجتهدين ناجح. عقيم. ليش؟ بعض الطلاب ليس بمجتهد وبعض المجتهدين ناجح، إذن بعض الطلاب ليس بناجح. ما يمكن بعض الطلاب، بعض المجتهدين يكون هو كلهم ناجحين، يمنع ولا ما يمنع؟ ما يمنع. طيب، بعض الطلاب ليس بمجتهد، لا شيء من المجتهدين براسب، بعض الطلاب ليس براسب، نقول عقيم ولا ما عقيم؟ عقيم. ليش؟ ها؟ بعض الطلاب ليس بمجتهد، لا شيء من المجتهدين براسب، إذن بعض الطلاب ليس بمجتهد، والبعض الآخر ما يمكنه ليس بمجتهد كذلك، ولذلك بعض الطلاب ليس براسب وليس بصحيح. بعض الطلاب ليس بمجتهد، بعض المجتهدين ليس براسب، بعض الطلاب ليس بإيش؟ براسب، صح ولا لا؟ عقيم. بعض الطلاب ليس بمجتهد، ما شد حيله، بعض المجتهدين ليس براسب، إذن بعض الطلاب ليس براسب. ما يمكن كل الطلاب راسبين، لأن يقول بعض الطلاب ليس بمجتهد، ما يمكن كل الطلاب، حتى المجتهد يرسب، حتى المجتهد يمكن يرسب، قال بعض المجتهدين ليس براسب. خلاص، هات. احنا دحين ندرس القياس، صح؟ ايه، يوم قلنا عند هذه مثلا اي واحده فيهم عند هذه بعض الطلاب ليس بمجتهد وكل مجتهد ناجح. تمام، هنا القياس على الطلاب مش على المجتهد. خلاص نحذف المجتهد، إنه حد أوسط. هنا بعض الطلاب ليس بناجح اذا عقيم، مضبوط، انا متفق، بس انه القياس هنا دحين على الطلاب. في بعض الامثله كان القياس على المجتهد مش على الطلاب. هات كلها يا طالب. شوف، الطالب موجود فيها كلها، 1 2 3 4. شوف، طالب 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 طالب، ها، كلها طلاب يا شيخ، من قال لك؟ كلها طلاب والحكم عليهم يا ناجح يا راسب، ما في مجتهد. حذفنا المجتهد لأن المجتهد هو الحد الأوسط فرميناه. خلاص. طيب، نمسك. تفضل. ما احنا ناقشناها الآن يا شيخ. الآن خذ أي وحدة عقيم، خذ هذه مثلا. ها، بعض الطلاب مجتهد، عندي 10 طلاب، 5 مجتهدين 5 لا. خلاص. بعض المجتهدين ناجح، عندي 100 مجتهد، 50 نجحوا و50 لا. خلاص. ما يمكن كل الطلاب ناجح ويمكن كل الطلاب راسب، إذن هذا العبارة غلط. وضحت لك الفكرة؟ بس هذه وضحت عشان ما أخرج عنها لغيرها. أيوة، يبقى المنتج يضطرد في كل الصور. عقيم. هذا المقصود بالاخذ هي نتيجه، المفروض ما تطلع نتيجه. ليش ما تطلع؟ الآن خليك في الأولى عشان أفهم أنا وأنت. أنا ما أدري إيش تبغى، بفهم أنا وأنت الآن. كل طالب مجتهد، كل مجتهد ناجح، شلنا الحد الأوسط، إيش بقي؟ كل طالب ناجح، إذن هذه النتيجة. ليش ما تطلع؟ هذه طلعت ولازم تطلع عشان أحكم عليها. كيف أحكم عليها؟ كيف القياس عقيم مع ذلك كيف القياس عقيم؟ ما فهمت. الآن أبغى أسمع منك. الحين اذا كان الشكل مثلا او الضرب غير منتج، أيوة، فلا يمكن ان تطلع نتيجه، وحنا كتبنا إلا تطلع نتيجة، بس أنها تطلع نتيجة خاطئة. كيف؟ الآن أعطيتك المثال هذا، صح ولا لا؟ هذا المثال اخترناه. بعض الطلاب مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، رحنا شطبنا ذي. بعض الطلاب ناجح، هذه النتيجة. نجي درسنا النتيجة،
هل النتيجة مضطردة في كل الصور؟ اكتشفنا لا، ما هي مضطردة. كيف؟ قلنا بعض الطلاب مجتهد. طيب بعض المجتهدين ناجح، ما يمكن البعض هذا من الطلاب المجتهد ما نجحوا كلهم. اللي ما هو مجتهد ما هو ناجح، واللي مجتهد ما نجح. يمكن، صح ولا لا؟ داخله في يمكن. ما دام يمكن إذن النتيجة موجودة لكنها غير صحيحة، عقيمة، ما هي مضطردة في كل الصور. طيب خلونا الآن نحدد المنتج. ترى شوف، في العقل عقلين، عقل انفرادي وعقل جمعي، يسمونه في علم النفس عقل جمعي. تفهم في العقل الجمعي أشياء ما تفهمها في الانفرادي، وتفهم أشياء في العقل الانفرادي ما تفهمها في العقل ليش؟ الجمعي. ولذلك أنت لما تحضر محاضرة أو درس لأحد المشايخ وتسمع يقول كلام ما يمشي معك، خلاص تروح تجلس في البيت وتفتش وتشرب لك فنجان شاي وتفكر والله الكلام مشى معي. هذه تحصل لنا دائما. فأحيانا يمكنك أن نقفل علشان هذه القضية، لكن لو جلست لحالك ستكتشف إن شاء الله أنها صحيحة. طيب الآن بشطب كل العقل العقيم، كل العقيم بشطبه. خلاص بسم الله، هذا عقيم، هذا عقيم، هذا كله عقيم، هذا اثنين منتج واثنين عقيم. أشطب العقيم، هذا كله عقيم، هذا اثنين منتج اثنين عقيم. أشطب العقيم. طلع كم معي منتج؟ 1 2 3 4. هيا ندرس الأربعة هذه ونشوف. كل طالب مجتهد، كل طالب مجتهد. خلاص أنا الآن بدرس الصغرى. هنا بعض الطلاب مجتهد، بعض الطلاب مجتهد. إيش تجتمع فيه؟ من حيث السلبية والإيجابية، من حيث سالبة وموجبة وجزئية وكلية. يلا درسوها. كلها موجبة. إذن شو نقول؟ الصغرى موجبة، صح؟ طيب حلو، خلونا نشوف الكبرى اللي هي الثانية رقم 2. هنا كل مجتهد ناجح، وهنا لا شيء من المجتهدين ناجح. هنا أيوة كل مجتهد ناجح، لا شيء من المجتهدين براسب. الكبرى ايش تعتبر؟ لا، كيف موجبه؟ هنا لا شيء من المجتهدين براسب وجعلناه منتج، ولا شيء من المجتهدين براسب جعلناه منتج. كيف تجي؟ لكنها كلها كلية، صح ولا لا؟ هل فيها جزئية؟ ها هل الله يصلحكم. وهذه كلها منك. خلاص يا شيخ. طيب انتهينا. افتحوا صفحة 4. صفحة 4 آخر سطر. وليستنتج منه المطالب كلها، وشرط إنتاجه أن يكون منتج ماذا؟ إيجاب الصغرى وكلية الكبرى. نطبق. شوف ايش قال؟ إيجاب الصغرى. ها هذه موجبة ولا ما هي موجبة؟ وهذه وهذه وهذه. كلية الكبرى كل مجتهد ناجح، كل مجتهد ناجح، لا شيء من المجتهدين براسب، لا شيء من المجتهدين براسب. طيب دوروا لي في 12 اللي شطبتها ما ينطبق على هذين الشرطين وما اعتبرناها. في 2، يلا طلعوها. في 2. الآن أمامكم 12، 4 طلعت خلاص، باقي 12 من العقيم تنطبق عليه الشروط: إيجاب الصغرى وكلية الكبرى. يلا دوروا. حصلت يا عبد الرحمن؟ حصلت واحدة؟ طيب عبد الرحمن حصل واحدة، نبغى غيره.
يلا مسألة تحدي. لا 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 تعلمه، خليه يفكر. ها عشان خله اختار واحدة وقول أنا عينت واحدة. لا منصور. الباقيين إيجاب الصغرى وكلية الكبرى. حصلت واحدة؟ طيب نسمع منكم. الآن عندي 3 يكفون. عبد الرحمن أي واحدة فيها؟ هذه بعض الطلاب ليس بمجتهد، كل مجتهد ناجح. بعض الطلاب ليس بمجتهد، إيجاب الصغرى هذه سالبة. برضه واحدة ثانية، أي واحدة؟ هذه إيجاب. هذه بعض الطلاب مجتهد، إيجاب الصغرى. طيب كلية الكبرى هل كلية جزئية؟ خلاص راحت. باجيك قيلك على مثل المصريين. هذه لا شيء من الطلاب مجتهد. القدر لازم الشرطين. انت جبت شرط واحد، لازم الشرطين في كل جدول. هذه مكتوب منتج. ابغاك عقيم وتنطبق على الشرطين، إيجاب الصغرى وكلية الكبرى. ها يا سعد وخلاص. أي ناصر؟ ها ما في إلا الأربعة دي بس. طيب أنا حقيقة تعبت، فبعطيكم الخلاصة سجلوها. شروط الشكل الثاني ليكون منتجا. الشكل الثاني ليكون منتجا لا بد من شرطين. مفروض ان احنا رسمناها. شوفوا الشكل الثاني سووه زي هذا 16 جدول، الشكل الثالث 16 جدول، الشكل الرابع 16 جدول زي هذه. انا حقيقة سويت الجدول الاول، هذا الاول وهذا الثاني عملتها، لكن والله انا معاناة. شوفوا ايش ذقتوا معي بالمعاناة الحين. سجلوا الشرط الثاني، الشكل الثاني ليكون منتجا لا بد من شرطين: إحدى المقدمتين موجبة والأخرى سالبة. هذا واحد إحدى المقدمتين موجبة والأخرى سالبة. هذا من جهة ليش؟ الكيف، صح؟ من جهة الكم؟ 2 كلية الكبرى. طيب شرط الإنتاج في الشكل الثالث، أو الشكل الثالث ليكون منتجا يشترط له شرط واحد: إيجاب الصورة وكلية إحدى المقدمتين. برضه لو سويتوا له رسمة طلع من النتيجة: إيجاب الصورة وكلية إحدى المقدمتين، الصغرى والكبرى. خلاص. شرط الإنتاج في الشكل الرابع، أعيد: إيجاب الصغرى وكلية إحدى المقدمتين. شرط الإنتاج في الشكل الرابع: عدم اجتماع الخستين. الآن عندك كلية وجزئية، شو الأخس؟ جزئية. موجب وسالب، شو الأخس؟ سالب. لا تجتمع هذه الثنتين، يجيك واحدة منها. وهذا أكثر شيء الإنتاج في الشكل الرابع، لكنه أبعد شيء في القياس. طيب الآن نقرأ. أعطه الميكروفون يا شيخ. صفحة 4 آخر سطرين يا شيخ. تقرأ آخر سطرين، صفحة 4. وإنما ينتج الثاني. الشكل الثاني شو هو؟ ذكروني اللي يعرف. أن يكون الحد الأوسط محمولا فيهما. أحسنت، أن يكون الحد الأوسط محمولا فيهما في اليسار. تفضل. وإنما ينتج الثاني عند اختلاف مقدمتيه
والشكل الأول هو الذي جعل معيارا للعلوم ونريده هنا ليجعل الأسطورة ويستنتج منه المطالب كلها وشرط إنتاجه إيجاب الصورة وكلية الكبرى. ممتاز. طيب الضروب المنتجة، تفضل صفحة 5. هذا الشكل الأول ضروبه المنتجة 4. تفضل. أحسنت. أي واحد فيها الآن؟ خلوكم معي في الأربعة هذه، 1 2 3 4. طبق. أعطنا الأول. كل جسم مؤلف. وكل مؤلف. إذن كل جسم، عرفتوا طريقتها؟ ارسموها. كل جسم مؤلف، كل مؤلف محدث. بلاش جدول، ارسموها كذا سطرين تحت بعض. كل جسم مؤلف، تحتها كل مؤلف محدث. النتيجة خلاص. أنا بمسح هذه وأبينها لكم الطريقة اللي تستخدمونها دائما، وبلاش جداول. الجداول بس للتفهيم. طريقتها كالتالي: تكتب كل جسم مؤلف، كل مؤلف محدث. النتيجة تروح هذه مع هذه، يبقى كل جسم ايش؟ محدث. عطنا اللي بعدها. الثاني كل جسم مؤلف ولا شيء من المؤلف بقديم فلا شيء من الجسم بقديم. كل جسم مؤلف لا شيء من المؤلف بقديم. إذا لا شيء من الجسم بإيش؟ بقديم. تفضل. الثالث بعض الجسم مؤلف. بعض الجسم مؤلف هنا. وكل مؤلف حادث فبعض الجسم حادث. شفتوها زي هذه. الرابع بعض الجسم مؤلف ولا شيء من المؤلف بقديم فبعض الجسم جديد. خلاص. انتهينا. تفضل شيخ. واحد يمسح السبورة. احنا بنختصر في الكلام عشان ضيق الوقت. نحن لو جلسنا على طريقتنا هذه نرسم كل شكل 16 صورة ونحذف كذا، يبغى لنا 3 أيام وراء. فخلاص أنتم الله يعينكم، نعتبر نحن اختصرنا في الدرس شوية. طيب انتهيت يا شيخ؟ قسم القياس إلى قسمين: اقتراني واستثنائي. الاقتراني تجد أنه موضوع وإيش؟ محمول في الكلية الكبرى، في الكلية الصغرى، في المقدمة الصغرى وفي المقدمة الكبرى وفي النتيجة. لا بد من وجود موضوع وإيش؟ ومحمول. وهذا قسمه إلى 3 أقسام: حملي، شرطي متصل، شرطي منفصل. خلاص. كم قسم قسمه؟ 3 أقسام. والاستثنائي قسم لقسمين فقط، اللي هو الفعلي: شرطي متصل وشرطي ايش؟ منفصل. وبدأ يضع عندكم في الكتاب، بدأ يضع ماذا؟ أمثلة عليها. تفضل شيخ. القياس الاقتراني ما يتركب من حمل
حمليتين. قياس الاقتراني حمليتين. أعطوني ذكر مثال عندك. ها قال كما مرة. ها إيش هو؟ كل جسم، أحسنت، كل جسم مؤلف. ها وكل مؤلف حادث. هذا موضوع وهذا محمول، هذا موضوع وهذا محمول. النتيجة يروح المؤلف وتبقى كل جسم حادث. خلاص. إذن الآن عرفتوا شو هو الشرطي. الشرطي نوعين، شرطي متصل وهنا شرطي متصل، لكن هذاك شيء يعتبر اقتراني وهذا استثناء. ايش الفرق بينها؟ ان هذا يشبه الموضوع والمحمول، فمقدم وتالي مقدم وتالي ونتيجة، لكن هنا لا. عطنا. وإما من متصلتين كقولنا كانت الشمس طالعة النهار موجود. كانت الشمس طالعة فالنهار موجود. هذا موضوع محمول، هذا موضوع وهذا محمول. عطنا الثاني. وكلما كان النهار موجودا فالأرض مضيئة. كلما كان النهار موجودا فالأرض مضيئة. لحظة، ما أريد الإنتاج، خلينا نغير النتيجة بلون آخر عشان نمشي على منهج واحد. كل جسم مؤلف، كل مؤلف حادث. إذن كل جسم حادث. طيب، إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود. أنت لو نظرت لها على تركيبة الحملي بالضبط، موضوع محمول موضوع محمول. خلاص. إذن نروح ايش نسوي؟ نشطب الحد الأوسط. لكن الفرق بين هذا وهذا أن هذا على شكل خبر ومبتدأ، مبتدأ وخبر مجرد، لكن هذا على شكل ايش؟ شرط، والشرط متصل لأن أتى بإن الشرطية. طيب، إذن كلما إن كانت الشمس طالعة، أو كلما، يمكن يأتي كلما كانت الشمس طالعة فالنهار موجود، وكلما كان النهار موجودا فالأرض مضيئة. أيضا ينفع أن تكون كلما أو غيرها من حروف الشرط. طيب، شطبنا هذا. النتيجة قل أنت. كانت الشمس طالعة فالأرض مضيئة. انظر معي. إن كانت الشمس طالعة فالأرض مضيئة، الشكل هو طبقناه وحذفنا النهار موجود. خلاص. أعطني الاقتراني الشرطي المنفصل. وإما مركب من منفصلتين كقولنا كل عدد إما زوج أو فرد. كل عدد إما زوج أو فرد. أيوة. وكل زوج فهو إما زوج الزوج أو زوج الفرد. إما زوج الزوج أو زوج الفرد. طيب، كل عدد إما زوج أو فرد. إيش سوينا؟ هذا شرطي منفصل اللي هو أتى بإما حرف التعاند. طيب، إنه يا زوج يا فرد. طيب، اشطب الزوج مع الزوج يبقى معي إيش؟ فرد، وزوج الزوج وزوج ليش؟ الفرد. صح ولا لا؟ النتيجة كل عدد إما فرد أو زوج الزوج أو زوج الفرد. كل عدد إما فرد اللي هو هذا، أو زوج الزوج أو زوج الفرد. خلاص. حاجة ملخبطة صراحة. كل عدد إما زوج أو فرد، كل زوج إما زوج الزوج أو زوج الفرد. هذه الشرطية المنفصلة القائمة على حرف التعاند، هذه شرطية متصلة. السؤال لكم، إيش الفرد وشو زوج الزوج وشو زوج الفرد؟ اللي يعرف يرفع يده. معلومات جديدة. ها، يا زوج الزوج يا زوج الفرد يا فرد. أبغى أمثلة بس، 2 3 يلا ابغوني رابعا. إيش هي الأعداد؟ ما تعرفون الأعداد؟
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 16 20 80 100. هذه الأعداد لا تخرج عن الثلاثة الأشياء هذه، يا فرد يا زوج الزوج يا زوج الفرد. طيب يا فرد يا زوج، بلاش زوج الزوج وزوج الفرد. إذن يا فرد يا إيش؟ يا زوج. أعطني 3 أرقام فرد و3 أرقام زوج. أعطني 3 أرقام فرد. أعطني 3 أرقام فرد. 1 3 و5 و7 و9 و11. طيب أعطوني أرقام الزوج. 2 4 6 8 10 12. خلاص الفرد واضح، في عندنا مشكلة فيه. طيب بقي عندنا زوج الزوج وزوج الفرد. ايش يقصد يا محمد؟ زوج الزوج مضاعفات العدد الزوج، لو قسمته يطلع زوج. وزوج الفرد ايه لو قسمته يطلع فرد. فهمتوا كلامه؟ شوفوا الأعداد 3 أنواع: فرد وزوج، والزوج ينقسم إلى قسمين: زوج الزوج وزوج الفرد. الفرد الشوة 1 3 5 7 9 إلى آخره. أما الزوج 2 4 6 8 إلى آخره. تروح تقسم، تقول مثلا 4 تقسيم 4 2، تقسم على 2 بس ب2. إذن إيش يكون؟ 4 زوج الزوج، وال2 زوج الفرد. طيب وال6 زوج الفرد، وال8 زوج الزوج، وال12 زوج الزوج. خلاص؟ إذا قسمت على 2 إذا نقول 4 8. طبعا 12 فيها إشكال، 12 16 20. خلاص 24. خذ الأرقام الثانية اللي في زوج الفرد: 6 2 6 10 14 18. 2 على 2 1 فرد، إذن زوج الفرد. 6 على 2 3 فرد، إذن زوج الفرد. 10 على 2 5، إذن زوج الفرد. لكن هذه 12 على 2 6، إذن زوج الزوج. فهمت الفكرة؟ اي نعم، هذه هي. بس هذا معنى زوج الزوج وزوج الفرد. خلاص انتهينا. طيب ننتقل بعدها إلى الشرطي المتصل. كم بقى الوقت؟ وقت خلاص نكتفي. نكمل إن شاء الله بعد الصلاة. صلى الله على نبينا محمد.